على بالي كامل شفتوهم، وين راني ندور راني نشوفهم، هاد الايس كريم ولا هاد la crème تاع الفاكهة لو داير ترند في العالم. السلام عليكم. اليوم درته لكم بابسط طريقه، ساهل ماهل، وتقدروا même ديروه مشروع في هاد الحاجة. الاولى اللي نديروها في récipient، ندير paquet تاع les pistoles blancs تاع pâtisserie. فاش يعجبوني انهم يذوبوا تمتم بلا ما تكسروهم بلا والو، تلقاوهم واجدين، تحطوهم برك في ال récipient وديروه فوق حمام مائي حتى وين يذوبوا. هنا نروحوا نهضروا على les moules silicone هادوما. انا خيرت تاع هاد les fruits، كاين plusieurs modèles، خيرت تاع التوت، تاع القارص، تاع les fraises، تاع البنان، وهذا الاخراني درتو تاع الشوكولا. بعد ما دابت لي في حمام مائي قسمتها بهذه الطريقه، لونتها بملونات خاصين بالشوكولا، درت على حسب les fruits اللي عندي. تاع la fraise درت له الاحمر، درت الموف للتوت، ودرت الاصفر للبنان والقارص. هذه هي الطريقة السهلة اللي ندير فيها الشوكولا في les moules silicone. انا درت قيس الكمية اللي عندي، معناتها درت 6 حبات برك في هذا ال moule. درت كمية تاع الشوكولا، مشيتها وقلبتها بهذه الطريقة باش يتنحاو لنا كامل الزوائد. عاودتها مع كامل les moules اللي عندي وحطيتهم في ال congélateur. ما بين نروح نخدم الكريمة تاعي، في récipient درت 400 مليلتر تاع كريمة سائله 35% مادة دسمه، 2 مغارف كبار تاع حليب بودره، شوية la vanille poudre، ونطلعهم حتى نحصل على القوام بال batteur. كيما شفتوا ما درتلهاش حليب مركز محلى، ما حبيتهاش تكون حلوة بزاف parce que راح ندير لهم les fourrages. كل fourrage درتو على حساب ال goût تاع الفاكهة اللي عندي. قسمت هذيك الكريمة ودرت لها مغرف كبيرة من كل fourrage، درت تاع ال mangue، درت تاع la fraise، تاع التوت. نعمر هذوك الكريمات هنايا في هاد les moules silicone بعد ما تكون شدت روحها الشوكولا، وندخلهم لل congélateur. لازم يتكونجلاو مليح ويشدوا روحهم، وما تنساوش تغلقوا الجهة الفوقانيه بالشوكولا باش تكمل معنا الحبة. غير يتجمدوا مليح ديموليوهم وتقدموهم باردين وبصحتكم.